لا رجلي هلا. عملنا sport كثير معضلة. وانا على طول واقفة هيك ما بقعد. يعني معضلة. بلا cuisine. على طول. انا كثير زعلانة منهم اليوم. زعلانة من مين؟ منهم كلياتهم. ليه؟ أنا لا. أنا لا. ما حدا عم بيساعدني، طول اليوم وأنا بالمطبخ، قبل ما يجي الصف هيك عم فوت، هيك بفوت لعندي. لحظة شوي، ليه مش كل واحد بيجلي جلياته؟ هذا عملنا عليه دايما، دايما عملنا عليه هيك، بنجتمع مع بعض بنحكوا. كنا أنا ودينا بالأول، يا ربي كنا أنا ودينا، دينا زعلت وأنا كنت أنا من أول ما دخلت هنا هيك بغسل. أنا كمان كان أغسل. لحظة شوي، سكاكين. كل واحد بيجلي جلياته وشو هذا؟ ما في حق، حكينا معهم، خجلت اني اقول لهم. حكيت مع ناس الكبار هون، حكوا معهم. بس امبارح عملنا من بعد ما رحتي نظفنا انا ودينا وعملنا كل شيء، بس والله رجعوا. خصوصا انه انا وما عم اكل شيء. انا ما فطرت يعني وسط ملابسي لما قالت لنا امبارح مدام كارلا نظفوا المكان اللي بنقعد فيه. يا الله خلاص شو حسيت، حسيت الارض. لا الوسخ مش طبيعي كان امبارح، وانا قلت لكم زيت الشيء. لك لو شفتي هلا كيف كان المطبخ. لا بس بدكم تنظموها بين بعضكم، بدكم تحطوا سكادجول. والله ما عرفتش ما هي بصح. بحة بحة ممكن يرجع لك، يرجع لك.